حديث سيدنا النبي قبل ما اوصف لك ده انا هكلمك بس في حاجه واحده فقط. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم امر برجل ان يجلد في قبره 100 جلده. ما تسمعش الكلام ده على انه قصه، ده عقيده. اسمع الكلام ده على انك ده هيحصل فيك بكره، دلوقتي حالا لو مت. فظل يبكي ويتوسل حتى خففت الى جلدة واحدة، فضرب جلدة واحدة فامتلأ قبره عليه نارا. اهو الراجل ده لا دي بس ايه جلدة واحدة، فبكى وصرخ يا رب فيما ضربتموني، انتوا بتضربوني ليه؟ قيل لأنك صليت صلاة واحدة بغير طهور ومررت على مظلوم فلم تنصره. مرة واحدة ما توضتش كويس، ومرة واحدة مريت على واحد مظلوم وما نصرتوش. يا إخوة الأمر جد، إنه لقول فصل وما هو بالهزل، مش تهريج، هي مش لعبة. لكن كثير من الناس واخدها لعبة. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. واخدها لعبة، بيلعب، فكر ان اللي احنا بنقوله ده كلام بخوفك. طب وانا هستفيد ايه من تخويفك؟ يعني انا مش هستفيد منك حاجة. انا بقول لك الحقيقة وبقول لك بنص القرآن انما انذركم بالوحي. طب ايه اللي يخلي القلوب تلهو وتاخد الكلام ده لعبة؟ ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم. أول حاجة بتلهي القلوب الدنيا. اللهم اكفنا شر الدنيا، اللهم إنا نعوذ بك من هم الدنيا.